نحاولو نخدمو التمارين ديال حساب مثلثي الخاصة بالتبسيط، كيلقاو فيهم صعوبة التلاميذ. إذا نبداو بالتمرين الأول، هنا لاحظتو عندنا تساوي كوس أس 2 35 زائد سينوس أس 2 33 زائد سينوس أس 2 35 زائد كوسينوس أس 2 33. هنا أول حاجة عندنا هنا الزاوية 35 وهنا الزاوية 35، نقربو بعضياتهم، وهنا الزاوية 33 وهنا الزاوية 33، نقربوهم حدا بعضياتهم. إذا أول حاجة عندنا كوسينوس أس 2 35 زائد سينوس أس 2 35 زائد سينوس أس 2 33 زائد كوسينوس أس 2 33. إذا قربناهم. إذا هنا العلاقة اللي كتقول لينا كوسينوس أس 2 ديال إكس زائد سينوس أس 2 ديال إكس كتساوي 1. إذا إلا كانت عندنا نفس الزاوية، إذا هذه كلها كتساوي 1، وهذه كلها لأنه عندنا سينوس أس 2 ديال واحد الزاوية إكس زائد كوسينوس أس 2 ديال نفس الزاوية، إذا تهذه 1. إذا هنا زائد، إذا 1 زائد 1 تساوي 2. هذه سهلة جدا. ندوزو لبي. لبي عطاونا كوس أس 2 15 زائد كوس أس 2 75 ناقص 2 في الطونجون 35 في الطونجون ديال 55. هنا هاد 15 مكايناش 15، نمشي بحال هادي. إذا هنا غنفكر في مجموع زاويتين يساوي 90 درجة، يعني زاويتين متتامتان مجموعهما 90. إذا لاحظتو هادي 15 وهادي 75، إلا جمعناهم 15 زائد 75 هي 90. إذا هادي الكوسينوس ديال هادي مثلا كتساوي السينوس ديال هادي، أو الكوسينوس ديال هادي كيساوي السينوس، أو الطونجونت كيساوي واحد لا طونجونت. هادي خاصية شفناها في واحد التسجيل بالنسبة للدرس. إذا هنا غنحتفظ بهادي، احتفظ بالكوسينوس أس 2 15 زائد هنا هاد 75 غنرجعوها، عاود 75 غنرجعوها 15. علاش قلنا رجعنا 15؟ لأن 75 زائد 15 تساوي 90، حتى يكون المجموع ديالهم 90 اللي نرجعها 15. إذا هنا هاد الكوسينوس إلا كانت كوسينوس هنا كيرجع سينوس، وعندنا الأس غيرجع أس. إلا كانت سينوس يرجع كوسينوس. كانت طونجونت كترجع 1 على الطونجونت، عقلو عليها. نجو لهنا ناقص 2. هنا لاحظتو نفس الشيء، هنا 35 زائد 55 هي 90. إذا 35 55 زاويتين متتامتان، يعني نحتفظو بوحدة. إذا نحتفظو بطونجونت 35 في هاد الطونجونت ديال 55، نعوض 55 نرجعوها 35 ياك. إذا غنرجعوها 35، ولكن ما غتبقاش طونجونت، غتولي 1 على طونجونت. إذا هاد الضرب غيولي هنا. إذا هنا نعاود لكم، إذا هاد 55 كتولي 35، ولكن عندنا هنا الطونجونت كتولي 1 على الطونجونت. إلا كانت سينوس تولي كوسينوس، كانت كوسينوس تولي سينوس. إذا نكملو. إذا هادي معروفة درناها هنا. إذا كان عندنا كوس أس 2 زائد سينوس أس 2 ديال نفس الزاوية راه هي 1. هنا عندنا ناقص 2. هنا لاحظتو هاد الطونجونت غنختازلو بها، إذا هادي غنختازلو بها. علاش؟ هادي الطونجونت غنضربوها في الوسط، وعندنا الطونجونت ديال نفس الزاوية في المقام، إذا غنختازلو بها غتبقى في 1. إذا تساوي، إذا هنا 1 ناقص 2 في 1 هي 2، إذا تساوي ناقص 1. ندوزو
تمرين سي. سؤال سي، سينوس ديال 25 ناقص سينوس ديال 65 زائد كوسينوس 25 زائد. إذا هنا لاحظتو هنا السينوس كون كانت أس 2 وهنا أس 2 مزيان غنقربوهم حدا بعضياتهم، ولكن هنا مكاينش أس 2. إذا نفكر في المجموع ديال الزوايا. إذا 25 زائد 65 هي شحال؟ هي 90. مزيان. إذا هنا غنحتفظ مثلا بهاد السينوس. إذا نحتفظو بالزاوية 25 منقربوش ليها، عندنا نحتفظو بهادي ونحتفظو بهادي. إذا هادي احتفظنا بها، هادي 65 غنرجعوها 25. علاش؟ لأنه المجموع ديال 65 و 25 هي 90، ولكن السينوس كترجع كوسينوس ونديرو هنا ناقص. ندوزو لهادي غنحتفظو بها نخلوها. هادي 65 نرجعوها ديما 25 درجة، الكوسينوس رجع السينوس. هادي هي المرحلة خصنا نديرها. إذا لاحظتو هادي غنقربها حدا هادي، السينوس 25 درجة ناقص السينوس ديال 25 درجة ناقص كوسينوس ديال 25 درجة زائد كوسينوس ديال 25 درجة. إذا هادي تعطينا صفر وهادي تعطينا صفر. إذا الناتج هو صفر. ندوزو التمرين الثاني. عطونا إكس قياس الزاوية بسيط ما يالي. عطونا هاد أ تساوي هادشي. إذا هنا لاحظتو غنخدمو بالمطابقة الأولى أ زائد ب أس 2. إذا أ زائد ب أس 2 كتساوي لينا أ أس 2 زائد 2 في أ في ب 2 في الكوس إكس في السينوس إكس زائد ب أس 2 هي السينوس أس 2 إكس. إذا هذه بحال المطابقة الهامة الأولى أ زائد ب. هذه المطابقة الثانية أ ناقص ب أس 2 بنفس الطريقة بحال هذه، غير هنا كاينة ناقص نفس الشي. إذا زائد. إذا هذه كوس أس 2 إكس ناقص 2 كوس إكس سينوس إكس زائد سينوس أس 2 إكس. إذا هذه هي أول مرحلة. ثاني مرحلة غنقرب الكوسينوس أس 2 زائد سينوس أس 2. إذا هذه نقربوها حدا هذه وهذه نقربوها حدا هذه هذه نقربوها حدا هذه. إذا عندنا كوس أس 2 إكس زائد سينوس أس 2 إكس زائد كوس أس 2 إكس زائد سينوس أس 2 إكس زائد 2 كوس إكس سينوس إكس ناقص 2 كوس إكس سينوس إكس. إذا هنا هذه كتساوي 1، هذه كتساوي 1، بيناتهم كاين الزايد، بقى لينا هذه غنختارلو لأن عندنا 2 في كوس إكس سينوس إكس وهنا ناقص 2 في كوس إكس. إذا هذه غتختازل، إذا غتعطينا صفر، وبالتالي المجموع 1 زائد 1 هو 2. إذا هذا هو الخارج ديال هاد العملية. ندوزو ثانيا بالنسبة لهادي ب كتساوي 2 كوس أس 2 إكس زائد 3 سينوس أس 2 إكس ناقص 2. هنا
كاين بزاف الأمور نقدرو نديرو بزاف ديال الطرق، ولكن غندير لكم واحد الطريقة بسيطة. غنخدم واحد العلاقة اللي هي غنديروها هنا. عندنا كوس أس 2 إكس زائد سينوس أس 2 إكس كتساوي واحد، هادي معروفة. إذا كوسينوس أس 2 إكس كيساوي واحد ناقص سينوس أس 2 إكس، يعني هاد كوسينوس أس 2 كيساوي واحد ناقص سينوس أس 2. إذا هاد العلاقة غنخدم بها، يعني عوض الكوسينوس أس 2 إكس غنعوضها بواحد ناقص سينوس أس 2 إكس، غنعوضوها هنا. إذا هادي غنعوضوها هنا. إذا عندنا 2. إذا عوض هاد الكوس أس 2 راه هي اللي درت، هي واحد، غندير عامل اللي واحد ناقص سينوس أس 2 إكس. إذا عوض كوسينوس أس 2 درنا عوضها هادي، هادو نحتفظو بها. هنا غنديرو عملية ديال النشر، نضربو هادي في هادي وهادي في هادي. 2 في واحد هي 2، 2 في سينوس أس 2 إكس هي 2 سينوس أس 2 إكس، وكاين هنا ناقص، زائد 3 سينوس أس 2 إكس ناقص 2. إذا إلا لاحظتو 2 نقرب واحد هي 2، 2 ناقص 2، وهنا نخلوها. إذا لاحظتو 2 ناقص 2 مشات، هنا بحال كنقولو مثلا ناقص 2 إكس، هادي راه بحال كلها إكس زائد 3 إكس، أو ناقص 2 أ زائد 3 أ. إذا ناقص 2 زائد 3 هي واحد، واحد اش أ. إذا هي واحد سينوس أس 2 إكس. إذا هنا بحال هي واحد سينوس أس 2 إكس هي سينوس أس 2 إكس. هنا هادي بحال نديرها لكم هنا، بحال عندنا ناقص 2 أ زائد 3 أ كتساوي لينا واحد أ، هي أ. إذا هذه الطريقة، يعني عوض هاد أ راه هي بحال سينوس أس 2 إكس. باش متغلطوش ندوزو السؤال الثالث. سي كتساوي لينا هادي. إذا هنا راك تلاحظو هنا نوحدو المقامات، يعني إلا بغينا نبداو بهادي ننساو هذا، غنضرب هذا في هذا زائد هذا في هذا مقسم على هذا في هذا. إذا واحد في هاد المقام زائد واحد. علاش دار لكم هكا؟ يقدر يكون شي حاجات من الأحسن باش تعرفو كيفاش الطريقة. إذا واحد في مقسم على، إذا ضربنا واحد في هذا زائد هذا في هذا على هذا في هذا. اللي نحط وحدها هادي منغيروهاش. إذا تساوي، إذا لاحظت واحد في واحد هي واحد، واحد في كوس إكس هي ناقص كوس إكس، زائد واحد في واحد هي واحد، واحد في الكوس إكس هي زائد كوس إكس على. هنا لاحظتو هادي بحال متطابقة هامة، بحال أ زائد ب عامل لأ ناقص ب. إذا المطابقة الثالثة أ أس 2 ناقص ب أس 2. إذا تخرج لينا واحد أس 2 ناقص كوس أس 2. خلينا نحطو ناقص. إذا لاحظتو هنا ناقص كوس زائد كوس، إذا هذا غيمشي. اش تبقى؟ واحد زائد واحد هي 2. نرجعو العلاقة لهنا، واحد ناقص كوس إس 2 إكس. إذا قلنا عندنا واحد إس 2 هي واحد ناقص كوس إس 2 إكس ناقص 2 سينوس أس 2 إكس. إذا هنا نرجعو لهادي اللي قلت لكم. إذا من هاد العلاقة
نديروها هنا. عندنا كوس أس 2 إكس زائد سينوس أس 2 إكس هي 1. إذا سينوس أس 2 إكس كتساوي 1 ناقص كوس أس 2 إكس. إذا كما قبيلة قلنا كوس أس 2 هو 1 ناقص سينوس أس 2، ونقدرو نقولو سينوس أس 2 هو 1 ناقص كوس أس 2. إذا عوض هاد 1 ناقص كوس أس 2 غنعوضوها بسينوس. إذا تساوي 2 على سينوس أس 2 إكس ناقص 2 سينوس أس 2 إكس. إذا لاحظتو هنا عندنا نفس المقام نحتفظو به، عندنا نفس المقام نحتفظو به. إذا 2 ناقص 2 هي 0 على سينوس أس 2 إكس. إذا البسطة كان 0 كما بغا يكون المقام. إذا هذا العدد يساوي 0. هادو اللي كندير لكم غير إضافات هادو. شوفوا آخر سؤال عندنا دي كتساوي هادشي. إذا هنا لاحظتو عندنا هادي بحال أ ناقص بي وهادي أ زائد بي، يعني هادي بحال غتولي مطابقة هامة. ونفس الشيء هادي بحال أ زائد بي في أ ناقص بي. أول حاجة نحتفظو بالسينوس إكس. هنا غنديرو بعد كيكون عندنا جذر في جذر كنديرو غير جذر واحد بحال هاك. إذا غنديرو أ ناقص 1 ناقص إكس في 1 زائد كوس إكس بحال درنا. بعد كيكون الضرب ولا القسمة نقدرو نديروها جذر واحد زائد نحتفظو بهادي نفس الطريقة. هنا نحتفظو بجذر واحد، 1 زائد سينوس إكس في 1 ناقص سينوس إكس. إذا هذه أول حاجة. المرحلة الثانية هذه مطابقة هامة، 1 أس 2 ناقص كوس أس 2. هنا كوس إكس نفس الطريقة، 1 أي هذه هي أ وهذه هي بي. إذا أ زائد بي في أ ناقص بي كتساوي أ أس 2 ناقص بي أس 2. إذا 1 أس 2 ناقص سينوس أس 2. إذا تساوي سينوس إكس واحد أس 2 هي 1 ونفس الشيء 1 أس 2 هي 1 وهذا كنحتفظو به. نرجعو لهذيك العلاقة اللي قلنا قبيلة، نديرها لكم بالأحمر. نديروها هنا. عندنا سينوس أس 2 إكس زائد كوس أس 2 إكس كتساوي 1. إذا هاد العلاقة كتعطينا جوج علاقات. هاد العلاقة كتعطينا سينوس أس 2 إكس كتساوي 1 ناقص كوس إكس. إذا سينوس أس 2 زائد كوسينوس أس 2 كتساوي 1، كتعطينا أن السينوس أس 2 كيساوي 1 ناقص كوس أس 2، أو كتعطينا الكوس أس 2 إكس كيساوي 1 ناقص سينوس أس 2 إكس. إذا هاد العلاقة نقدرو نجبدو منها هاد العلاقتين، عقلو عليها راه مهمة بزاف، هي اللي غنخدمو بها هنا. إذا تساوي، إذا نخلو سينوس إكس. إذا هنا غنديرو الجذر. إذا هاد 1 ها هي لاحظتو 1 ناقص كوس أس 2 اللي هي هادي راه هي سينوس أس 2. إذا 1 ناقص كوس أس 2 غنعوضوها باش بالسينوس أس 2 زائد كوس إكس نفس الشيء. عندنا هنا 1 ناقص سينوس أس 2 ولقينا 1 ناقص سينوس أس 2 هي الكوس أس 2. نحاولو نكملو في هاد الورقة. إذا هذا تمرين آخر منبغيش نكملو معاكم هنا حتى المرة أخرى.
إذا نكملو. إذا تساوي، هنا غتبقى سينوس إكس. إذا هنا الجذر والأس اش كيجرى ليه؟ كيتحيدو. إذا هاد الأس كيمشي مع الجذر وهاد الأس كيمشي مع الجذر. إذا تيبقى سينوس إكس في سينوس إكس زائد الكوس إكس في الأس تيمشي مع الجذر يبقى في كوس إكس. سينوس إكس في سينوس إكس هي سينوس أس 2 إكس زائد الكوس في الكوس هو الكوس أس 2 إكس. وهذه هي العلاقة اللي كتعطينا هنا تساوي 1. إذا هذه العلاقة، ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد السؤال. من بعد نكملوا بعض التمارين ديال التلصيق.